خالد الغندور لو قاصد يسخن جمهور الترجي على فرقة الزمالك مش هيقول الكلام ده. تعالوا نسمع خالد الغندور بيقول ايه ونرجع تاني. بالظبط. وانا شايف ان اخر 3 سنين الترجي صعد لدوري المجموعات باخطاء تحكيميه فجه. يعني انا مره الكره بتقع من ايد الكره بتقع من ايد الجون بتاع الترجي، فلاعب بيترو اتلتيكو يحطها جوه الجون، فالحكم يروح لاغي الهدف من غير ما يلمسه، فيؤدي ده الى خروج الفرقه وصعود الترجي وتم ايقاف. على فكرة كل الكلام ده حقيقي، كل الكلام اللي بيقوله ده حقيقي. للاسف طاقم تحكيم مصري يتم احتساب هدف من تسلل واضح بيؤدي الى خروج بطل ليبيا وصعود الترجي لدوري المجموعات. السنه دي الترجي صعد بخطا من الكابتن ابراهيم نور الدين، كان الكوره فاول من بره 18 حسبها جوه ال 18، وده كل ده بسبب عدم وجود الفار، وصعد الترجي لدوري المجموعات فعلا. وخرج اعتقد كان بطل نيجيريا او بطل غانا مش فاكر، بطل نيجيريا تقريبا، وخرج بعد ما كان خلاص في الدقائق الاخيره من اللقاء، يعني كان داخلين على الوقت الضايع. حقيقي يا غندور حقيقي. يعني ادرى مني في موضوع اللعبه في افريقيا ده كابتن خالد، في موضوع الحكام. الواحد ما مش يعني مش بيرمي شماعه على الحكام او بس من الخبرات اللي احنا شفناها. انت لعبت في افريقيا كتير يا كابتن. يعني لا يعني كنا بنشوف حاجات يا كابتن ظلم باين يا كابتن. لا كان واضح ان هو مقصود، يعني ده موجه مش مقصود. ظلم باين. موجه. مفيش حاجه غير كده. لا يعني في انديه طبعا مع احترامنا يعني معظم الانديه، بس يعني بيبقى في حاجات انت عارف افريقيا يعني بالظبط، في حاجات مش مظبوطه يعني. صحيح. فالحكم اللي هو مش تعرف افريقيا يا كابتن بيخاف على اسمه وسمعته، وبان هو كمان الحكم يا كابتن مش قصه كمان ان هو بسمعته بس واسمه. انت بتمثل بلد، يعني انت جاي من بلد بتمثل بلدك كلها. ما كانش بيفرق مع الحكام. ما كانش. وكمان شمال افريقيا كابتن خالد يعني موضوع ان هم يقدروا ياثروا على الحكم بشكل كبير سواء جوه الملعب فيها سوابق كتيره يعني. بالظبط. يعني عندنا حالات كتيره. بص يا خالد الغندور، انت لو قاصد تسخن الجمهور وتوتر الماتش مش هتقول الكلام ده. يعني انا معاك ان كل الكلام اللي انت بتقوله ده حقيقي. احنا من اكتر الفرق اللي عانت من مجاملة الحكام للترجي، تمام؟ بس العقل يقول ايه؟ ان انت تهدي الدنيا عشان تعرف تاخد مصلحتك، تمام؟ لكن انك تطلع تقول بيكسب بالتحكيم ومش عارف عمل ايه السنه اللي فاتت والسنه اللي قبليها والسنه اللي قبليها والسنه اللي في حبيبي، انت كده بتوتر الاجواء وهتحط لعيبتك تحت ضغط. هم على فكره مش هيفرق معاهم، هم ممكن يكسبوك بالتحكيم وعادي مفيش مشكله. وخلي بالك ان الماتش بدون فار، يعني ممكن تتبهدل بهدله في الماتش الجاي ده وتخرج بفضيحه. يعني انت خليك خفيف، ما تتكلمش في حاجه انت مالكش فيها. هدي المواضيع، هدي الموضوع. يعني حتى النهارده انت عامل حلقه دلوقتي دايره، اقسم بالله بتسخن الدنيا على فرقتك وهتجيب لفرقتك الكافيه. الله يخرب بيت عقلك.